رفيسه مغربية على الاصول ديالها بالحرشه، كتجي بنينه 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 بزاف بزاف، ما تشبعوش منها، surtout في هذا البرد هذا. الصراحة ما كرهتكمش كاملين تذوقوا، ولكن الغالب الله ماشي مشكل. انا نعطيكم المقادير ديالها en détail، خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو. هنا عندنا الطحين ديال القمح والسميده البيضاء، غنشدوهم غير شوية ديال السميده البيضاء، غنشدوهم وغنبسبسوهم بشوية ديال الملحة وشوية ديال الزيت كما كتشوفوا معايا. هاد الطريقة هذه معتمدة عند عكوزتي، كتجي ناجحة 100%. غير تبعوا المراحل ديالها، هي غتكمل معكم الطريقة ديال الحرشه كيفاش طيبتها، كتجي بنينه. ما يكونش مسحوق بزاف، يكون مسمن بحال هكا. خلطناه بشوية تاع الزيت ولا بحال هكا. هذا الماء درنا فيه واحد شوية تاع السكر باش تجينا محمرة. Like it, نديرو لها like it water. Just a side bit. حرشه. حرشة. بارد، ما نديروش لها الماء السخون، حيت حنا نطيبوها دابا ونبدلوها. درتي الملح والماء فيه السنيده صافي. صافي، غير شوية تاع السنيده باش تحمر لينا. ما انا. انا انا هكا. اليوم غنديرو الرفيسه ديال الحرشه. مأذنة مأذنة مأذنة. غادا نوريكم كي نطيب المرقه ديالها. صافي ما كدلكش، هي كدير لها غير هكا باش تجيك مفركه. ما تدلكوهاش، عودوها خلطوها بحال هكا. دابا نبداو نجمعو ونكرسو. ودا الدورية. نبداو نجمعو بحال هكا. وحزينة. حزينة. حزينة. ما تشدش لينا، نقصو البوطه على المقله باش ما تشوط لينا. صافي كنبقاو نديرو ليها. معايا ملي غنطيبها هانتوما غتشوفوني كي غندير ليها. ندير معلقه من بحال هكا نجمعوها. ما تجيناش يابسة. هذه دابا غنكحزها هنا. فهنايا دارت نفس الطريقة، دارت المقله الثانية باش تربح الوقت هكايا وتربيهم دغيا دغيا. هيا خليها طيب ان شاء الله. تبقاو متبعين معايا كي غنديرو نفرتتها. ها هي هذه الحرشه، رانا باقا كنطيب مازال. ملي كنطيبوها كندكوها بحال هكا بهاد الرزامه، كنطيبو الدجاج ونطيبو المرقه ديالها وتنسكوها. ملي هانتوما مازال تبعوا معايا ان شاء الله ملي نطيب المرقه وملي نسقيها، كتجي لذيذة لذيذة احسن ديال الملوي، ما كضر حتى حاجة. تتفرشي الزيف بحال هكا، ولا لا عندك الطبق ولا شي حاجة، الا ما عندك الطبق كتفرشيها منديل بحال هكا وكدكوها. ها انتم معايا ندكوها بحال هكا كتجي مفرتة. هاي. هانتوما شتيها تجي زوينة. كتسقوها منين نبغيو نسقوها حنا غنوريكم عاوتاني منين نطيبوا المرقه تاعها. بالنسبة للمرق فانا خدينا طنجره كبيرة درنا فيها تقريبا كيلو ديال البصله مفرومه بحال هكايا، والدجاج كان déjà مرقد ليلة كاملة في العطريه ديالو اللي هي الملحة، سكينجبير، الخرقوم عود، راس الحانوت، شوية معلقه من الحاجة، الكمون، شوية القرفه، شوية السمن دامه ديال الزعفران الا كان الزعفران الحر يعني الشعرة من الاحسن، وشوية ديال الماء كتخلطي بهاد العطريه هادي وكترقدي فيه الدجاجة ديالك الليلة كاملة. كما كتشوفوا هنايا البصله من بعد ما شعلنا عليها زدنا عليها راس ديال الثومه هكايا مفرتت، من بعد غنزيدوا راس الثومه صاينه. المهم حنا كنحركوها هكا مع التحريك، زدنا ورقة ديال سيدنا موسى كما كتشوفوا، ورقة الغار كاين اللي كيقول لها ورقة الغار. من بعد درنا الدجاجة ديالنا مع هاد البصله باش تشحر كما كتشوفوا معايا، وهذاك البلول اللي بقى لينا اكيد ما غاديش نخويه وغنحتفظوا به، وحنا شاعلين ليه النار متوسطه ماشي مجهده وماشي الاخر. المهم هنايا غنزيدوا شوية ديال العطريه على البصله، شوية ديال الملحة، شوية ديال الابزار، وغنزيدوا حتى شوية ديال القرفه المساخن، غنزيدوا قاقله حتى هيايا، الراس ديال الثومه، وغنخليو يتشحر هادشي مزيان. هنا العدس كنا déjà مرطبينو في الماء، غنديرو حتى هوايا، غنديرو العدس وغنديرو فيها حتى الفول. شوفوا غير التشحيره دابا عرفتوا الريحة طالعه يا سلام، ما نقولش لكم. اللي شهيناها تسمح لينا. صافي هنايا غنخليو الدجاجة ديالنا تشحر مزيان في هاد العطريه هادي مع البصله والثومه وهادشي كامل تشحر مزيان، عاد نمرقوها. هنايا الفول كيبقى اختياري، الا بغيتو تضيفوه ضيفوه. غنزيدو واحد حبه ديال طماطم اولا مطيشه كما كتشوفوا منقيينها من القشرة ديالها والزريعه ومقرطينها صغيرة، حتى هي غادي نضيفوها، كتعطي واحد الختوريه واحد البنه في المرق كتجي بنينه. مطيشه اصلا معروفة كتخثر مريقه اللحم ولا الدجاج ولا هكا الرفيسه، كتعطي واحد المذاق يا سلام. وغادي نزيدو اكيد الزيت البلدية مخلطه مع الزيت الرومية، ولا كانت الزيت يعني الا بغيتو تزيدو غير الزيت الرومي البلدية من الاحسن كاملة كاس. وهنايا شوية ديال العشوب هكايا، عندهم واحد النسمه واحد البنه كيعطيو، وشوية ديال سكينجبير هكايا من الفوق، وخرقوم عود كما قلت لكم. نفس العطريه اللي شرمنا بها الدجاجة باش بيتنا بها هي اللي زدنا في المرق. صافي وكنخليو هذا الشيء يتغمر مع بعضياته ويتعلك مع بعضياته، تدخل العطريه في المرق. هنا راس الحانوت حتى هوايا، قزبر حبوب، سمحوا لي قزبر حبوب. صافي وغادي نمرقو هنايا كان هذاك العطريه اللي شاطنا من الدجاج حتى هي زدناها، فوق الدجاج، وزدنا معلقه ديال السمن، معلقه ديال السمن عامرة كيعطي واحد البنه ما نقولش لكم. صافي وغادي نشحروا هادشي مزيان، غادي نحركوا الدجاجة. هنا غنزيدو غير شوية ديال البلول فين نحركوا هاد العطريه هادي، وفين نحركوا الدجاجة حتى تشحر لينا مزيان. عادة باش نمرقوا مزيان غنديروا الماء الكافي كما كتشوفوا معنا. هنا درنا غير شوية ديال الماء باش نشحروا الدجاجة ديالنا مع العطريه. غير جربوا هاد الطريقة ديال الطياب، راه كتجي واعرة ولذيذه ما نقولش لكم. هانتوما شوفوا حطينا الدجاجة على صدرها في الاول، هانتوما دابا حركناها باش تدخل فيها العطريه مزيان، وقلبنا وشقلبنا داكشي كامل. صافي من بعد ما تاكدنا بان العطريه دخلت في كل شيء وتوزعت على كل شيء، شوفوا بدات كتبقبق. دابا يا غادي نمرقو ونديروا المرق الكافي اللي غيغطي لنا الدجاجة، وغنسدو عليها حتى طيب على خاطرها. درنا غير في الطنجره البنات، ما درنا لا كوكوط لا حتى شي حاجة. نسيت ما قلتش لكم، حتى سدينا الاخر عاد زدنا حليت، ما صورتش، راه زدنا الثومه ريوس و ربيطه ديال القزبر. صافي وغادي نسدو عليها بحال هكايا كما كتشوفوا، غنخليوها طيب على خاطرها. فصدقوني كتجي لذيذة وبنينه، المرق ديالها كيجي خاطر، والحرشه الصراحة جات احسن من ديال المسمن، واخا ديال المسمن كتجي بنينه، ولكن ديال الحرشه راه ما نقولش لكم راه ما كضرش ما حتى شي حاجة، لذيذة وبنينه. وكان هذا هو الطبق ديالنا اولا القصعه ديال الرفيسه ديالنا، جات يا سلام بنينه لذيذة، صراحة كالت ما بقاتش منها. وكنشكركم على المشاهدة ديالكم والدعم ديالكم، نتلاقاو في فيديو.